وكون في هذا المقطع واللي غادي نشوفوا من خلاله الغلطه اللي غادي يدير الجزائري ضد محمد توساشي واللي غادي تكلفوا الكثير والكثير. فبلا ما نطول عليكم نخليكم مع اهم النزال اللي جمع ما بين محمد توساشي والخصم ديالو الجزائري شاروف. الان غادي نبداو على بركه الله. فالمقاتل المغربي محمد توساشي ضد شاروف. المقاتل المغربي غادي يلعب يعني بالقفازات الحمراء، وشاروف الجزائري غادي يلعب بالقفازات الزرقاء. فنزال ملحمي، يعني هذا النزال تلعب في منظمه انفيوجن للكيك بوكسين. فغادي نشوفوا البدايه. واو، بدايه قويه. فمحمد توساشي كيذكرنا صراحه بدر هاري، اسطوره الكيك بوكسين ايام شو تايم وكذلك ايام كايوان. يعني محمد توساشي اي ضربه من الجزائري شنوف او شاروف كيكون يعني عندها الكونتراتاك قوي من المقاتل المغربي. ولو ان يعني المقاتل المغربي اصغر سنا بكثير من المقاتل الجزائري، الا وان يعني الاسد متمرن وكانه يعني لعب اكثر من الجزائري. فهذوما المغاربه كما اقول دائما ملوك الحلبات. فالمغربي مقاتل بالفطره. الجزائري ديما كيحاول يكون هو السباق، ولكن شوفوا لي كونتراتاك القويه من محمد. يعني ردة الفعل ديما كتكون قويه من هذا المقاتل الرائع. شاروف يعني في ورطه كبيره، لانه كما قلت لعب بزاف ديال النزالات مقارنه مع محمد، ولكن كيبان العكس في الحلبه. يعني كيبان محمد هو اللي عنده اكسبيريونس، وهو يعني اللي عنده ضربات كتكون مركزه. واو، صراحه منظمه انفيوجن عطاتنا بزاف ديال المقاتلين اقوياء، مقاتلين اللي رائعين جدا. شاهدوا معي هذه اللقطه من الجزائري. الحكم اكيد انه غادي ينبهه. نعم، انه بعد ما طيح محمد فطلع فوق منه، وهذا ممنوع يعني في رياضه الكيك بوكسين. يعني نزال قوي. شاروف يعني مقاتل كاميكاسي، لكنه تعرض الى ضربات قويه في هذه الاثناء. واو، يعني ديربي قوي. يحاول يعني شاروف انه ي- يوصل للوجه ديال محمد توساشي، ولكن المقاتل المغربي يراوغ، يعني مقاتل ذكي جدا. فغادي نشوفوا يعني شنو غادي يكون في الجولة الثانية بعد نهاية أولى الجولات من هذا النزال الملحمي بين محمد توساشي والجزائري شاروف. فكمعلومة فالمدرب ديال محمد توساشي هو خالد الشنوف، ابن مدينة وجدة، واللي التحق اللي مشى معاه يعني كذلك حتى المنظمة جلوري رفقة سعيد البدوي. فسعيد البدوي هو الآن المدرب الرسمي ديال المقاتل المغربي محمد توشاسي. غادي نشوفوا أهم اللقطات ديال الجولة الأولى. شوف كونتر اتاك رائع من محمد. آخر اللمسات قبل الدخول إلى غمار الجولة الثانية. آخر التعليمات من المدرب خالد الشنوف.
المدرب الذي أعطى عدة أبطال كبار في رياضة الكيك بوكسين. بداية الجولة الثانية بدون مقدمات كالعادة. أوه، لقطة غير رياضية من المقاتل الجزائري. عقلوا مزيان على هذه اللقطة، لأن مباشرة من بعدها غادي تحول محمد توساشي إلى وحش أدمي. فلقطة كانت غريبة من المقاتل الجزائري، نعود نشوفوها مرة أخرى. فبعد ما طاح، شوف يعني لقطة كانت زائدة من المقاتل الجزائري. وشوفوا من بعد هذه اللقطة مباشرة شنو غيوقع. شوفوا الضربات كيفاش غتولي يعني قوية من المقاتل المغربي محمد توشاسي. فالحكم كيحاول يهدئ الوضع، ولكن هيهات ثم هيهات. شوف شوف شوف، واو. شاهد معي يعني المقاتل المغربي محمد توشاسي كما قلت مباشرة بعد تلك اللقطة من الجزائر تحول إلى وحش أدمي. نشوفوا واش غيقدر المقاتل الجزائري يكمل النزال ولا لا. أكيد أنه لن يكمل هذا النزال، لأنه تلقى ضربات قوية جدا من محمد توشاسي. يعني كما قلت، فمحمد توشاسي كان في البدايات ديالو واستطاع باش يفوز على هذا الجزائري المخضرم بالضربة القاضية. بعد ما يعني قام هذا الأخير بحركة زائدة، يعني كانت غلطة العمر لهذا الجزائري، لأنه استفز الأسد المغربي محمد توشاسي. ما شاء الله، يعني مقاتلي المغاربة دائما يعني هم الأقوى دائما. كيكونوا هاد النزالات بطابع الديربي. شوفوا أهم لقطات هذا النزال، نزال صراحة رائع. واو، ضربات قوية تلقى الجزائري، وهذه هي الضربة التي أنهت كل شيء. ضربة موجهة إلى الكبد. يعني كانت هذه هي البدايات ديال محمد توساشي، وأكيد أنه الآن داير الاسم ديالو في منظمة جلوري، كيلعب في اللايت هيفي وايت، وإن شاء الله بعد ما غادي يحمل الحزام ديال اللايت هيفي وايت غادي يطلع الوزن الثقيل، وغادي يكون اسم قوي يعني في هذه المنظمة إن شاء الله في قادم النسخ. المغربي أكيد أن المقاتل المغربي محمد توساشي هو اللي ربح في هذا النزال بالضربة القاضية. إلا بغيتم متابعينا الأوفياء نبقاو دائما نشر لكم بحال هذه النزالات، يعني في الوقت اللي ما يكونوش فيه النزالات. فخلونا يعني الآراء ديالكم في التعاليق، وخلونا يعني شنو هو النزال اللي بغيتوا تشوفوا في قادم الأيام. وكذلك ما تنساوش تضغطوا على زر الإعجاب وتخليونا الآراء ديالكم حول هذا النزال. نلتقي إن شاء الله في مقطع جديد. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. كان معكم أخوكم خالد من قناة فري فايت عربية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.